السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وحبيبنا نبينا عليه أفضل الصلاة والسلام. حبيباتي، وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة، متهنيين إن شاء الله، متعافين يا رب العالمين. جيتكم بهذه الفرحة، ما عندي ما نقول لكم يا البنات. بهذا الفيديو راني فرحانة، ما تتخيلوش قدش فرحانة، وما نقدرش قد ما نوصف، ما نقدرش نوصف لكم الفرحة نتاعي. وحبيت نشارككم الفرحة نتاعي هذه، نوريكم هذه الأجواء اللي عشتها أنا، وهي فرحة نتاع وليدي رجع ليا بعد عام غياب، والحمد لله، الحمد لله، من كثرة الدعاء وكثرة الصلاة على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام وقيام الليل يا البنات، فيها جزاء من عند الله، جزاء كبير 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 كبير. حبيت نقول لكم اللي عنده شيء في قلبه ولا حاجة في خاطره وطالبها من ربي، إن شاء الله ربي يوفقه فيها، وبإذن الله تبعوا طريق ربي برك، إن شاء الله نربحوا يا البنات. هنا حبيت نوري لكم مقتطفات من النهار اللي روح فيه وليدي. هنا كما راكم تشوفوا، درنا شخشوخة في النهار، وفي الليل درنا طعام باللحم كما راكم تشوفوا هنا. خواتاتي دوزنوا فرحوا معايا الناس كامل، ان شاء الله ربي كامل يفرحهم كما فرحوا معايا في ذاك النهار، ان شاء الله ربي يفرح جميع أمة الإسلامية يا رب العالمين. وهنا حبيباتي حبيت نخليكم مع هذه الأجواء، كانت أجواء فرحة كبيرة، والله ما نقدر نوصفها يا البنات، قد ما نحكي على فرحتي في ذاك النهار ما نقدرش نوصفها نهائيا. وانا حبيت نصور لكم مقتطفات من هذاك النهار وتشوفوه معايا. خليكم حبيباتي مع هذه المقتطفات، ان شاء الله برك يعجبكم الفيديو. اذا عجبكم ما تنسوش ديروا لي لايك يا البنات. عشيري هذا معايا في وقت الشتا عليا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون، أفهمني حاسس بيا، عرفني تايه فيا، ولو غبتي خاف عليا وبلوم شلون، وانا ملاك عشاني كرزانة، كيف تقرب الحنانة شوف حالي انا. خليك ليا مثالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح، خليك ليا مثالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح، وانا ملاك انا تاني في الرزانة، كذا تقلب الحنانة شوف حالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشتا عليا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون، أفهمني حاسس بيا، عرفني تايه فيا، ولو غبتي خاف عليا وبلوم شلون، وانا ملاك انا عشاني كرزانة، كيف تقرب الحنانة شوف حالي انا. خليك ليا مثالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي.